قهر بيقهر قهر، كيف بيعتبروها نفسية بس يشوفوها او يسمعوها او يحسوا فيها. وقبل الناس التانيين بس يحسوا فيها او يعملوها او يشوفوها بحسوا روحهم بتطلع من جواتهم، كسر بدنهم.